مثلا حنا عندنا موتور. ها و casque، ها عطيناك الموتور زدناك ال casque، اش غيبقى عندنا حنا؟ دابا فهمت استاذ. مزيان. غيبقى لكم ورقة تاع الموتور. شتي هذا النوع راه واخا تضل تشرح ليه ما عمرو غيفهم. علاش؟ في نظر حيت ما كايناش الرغبة. وراه كاين واحد النوع عاوتاني كيمشي للمدرسة باش يدير الخاطر لدارهم، ما هاماش القراية. ما هاماش، ولكن اسمح ليا البنات لا، البنات اخويا راه نفسهم هنا، اما ممنوع تجي المدرسة بنفس اللبسه. كتقول لك حشومه يشوفوني صحاباتي بنفس اللبسه السيمانة كاملة. ويلا صح. والواعره كاع هي واحد الدراري كيجيو للمدرسة غير على قبل 10 دراهم ديال الفطور اللي كيعطيو دارهم مع الصباح، وما كيفطرش بيها، كيشري بها سليلو. عرفتي هذاك كدوز عنده الحصة صالي وكلشي مسالي يا استاذه. على علوم الحياة. انا ميتين يا استاذه. عندنا السردين، بماذا يتميز السردين؟ عويناتو خارجين. على انا قريتك عويناتو خارجين قلت لك شفيه؟ في الفيتنام. والفيتامين. الفيتامين A و B و C و D. L.